كلياتكن بتعرفوني إنه أنا خيال بنات درعا. أنا شد إنه يا شباب هذا خيرتني كسرة، تمام، خيرتني كسرة 15 دقيقة، وهي الكسرة كلياتها كلمة وحدة ما فيها. أكتريت دساته وأكتريت دساته ما فيهم كلام. فهي البصمة هو بهي البصمة قلد إيري. أنا أول ما دسيت أول دس بزغت أو بزغ مثلي، ما دقق إنه شلون عم يسرق من عند إيري. إنه المهم ما عنده ولا كلمة، صحيح هدول كل بصماته بس ما عنده ولا كلمة. متى حكيت عنه قلت له يعني أنت كل دساتك دقيقة ونص دقيقة ونص، قام سوالي حاله أبو تشبشو. إنه أنا شفت هديك الكسرة، تعال فرجيك، ليك ولك أخو القحبة بنيك لك درعا، تمام. هاي الكسرة نزلتها لأختك هلا أول وحدة، شايف هاي الكسرة؟ هاي إيش بتعمل؟ حزير. طيب مشان ما تقول بسوي العدل الباطل، هاي تمام، وهي 6 دقايق، وهي 3، هدول 3 هيك في عادله هاي البصمة. ليش؟ أقول ليش؟ لأن أول شغلة كلمات ما عندك، أنا هدول 2 عندي كلمات، تمام. وأنا هلا مجهز لك واحد رغب الأسرع فيه أختك صرع، والبصمة اللي رفعت عليك 8 دقايق بصفحتي الثانية، تمام. البصمة اللي رفعت عليك بصفحتي الثانية بيعادلوا كل دساتك، حتى هي كمان بتعادل. بس ما هو شو بيحكي، يعني عم بدس بهذا الدس هون إنه صوته عم بيروح هيك، عم يقول يلا ولك ازعر ابن الشباب. اخته جنبه، امه، عيلته جنبه، ما عم يقدر يدس. هو شو عم يقول لي؟ نفسيته تعبانة ما بده يدس. والله لسه اخلي اختك تكش نفسها، انت ما بتعرفني، انا مأدمن الدسات يا اخو الشرموطة. اسمعوا. تعال عندي لك ازعر ابن الشهباء. جيت انيك اختك بالتحديد. اسمعوا لي بس بشو بيريح هون. اسمعوا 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 عشان بيريح. طلعوا تعال عندي ولا والله لا تبول، والله لا تبول على بنات درعا. رويستر اختك هي البصمة، هي البصمة بالذات ضليت اضحك عليها شي ساعة. رويستر على اختك لسه وين في محل بيقول لي انا تعبان ما بقدر ادس. وين هون؟ على ايري. وازعر من الشهباء، والله عم بتسلى معك على هذا المايك لانه مالي خلق، عرفت شلون؟ وانت بتعرف هالشي انه ما له خلق يدس، سمعته انه انا لسه ما كمشت اختك ولك حيوان. اذا بكمش اختك كمشة نظامية بخلي اختك تبكي، لخلي نفسك تكش لسه. روب لا، يلا طير برا الساحة.